السلام عليكم اخواني، هاي طريقة مال فحص الطوافة. هاي الطوافة اشتريتها، شلون تفحصها تشتغل ولا لا؟ تجيب هذا الدرنفيس الفاحص، موجود بأي محل، او حتى تقدر تعوضه بقلوب، يعني قلوب عادي مال 12 فولت. تشكل هذا على البارد وتشكل بدن الطوافة، بدن الطوافة كامل. وين؟ شوف وين على الحار، بس دير بالك يطخ الجسم مال بدنه بالجسم مال السيارة، لأنه يصير عندك damage ويسوي لك مشكلة. فهسه بعدين نجيب الراس مال الدرنفيس نخليه على ال wire الخارج من الطوافة اللي هو الحار هذا، هيك اشتغل القلوب. استلزم هذا حرك الطوافة، شوف هاي full صفر full صفر، إذا شنو طوافة مشتغلة تمام. إن شاء الله وضحت الفكرة، وحبيت أفيدكم بها يعني أكثر أو أقل.